سلام. قد ما بقيت كنشوف وكنلاحظ في هاد الناس، قد ما كينقص لي الجهد باش نبغيهم. هادي واحد الجملة قريتها قبيلة وبصح كاينه. بديت كنفهم باللي الاغلبية ما كيبغيوش حتى ريوسهم، والاغلبيه كدابه، والاغلبيه غير كيغدروا وكيمشيو. كاين دوك اللي كيقولوا ليك كنبغيك ومن بعد يومين كيقطعوا الحس، silence radio، وكيوليو يتكبروا عليك، وكتوصل بيهم الجرأة يقولوا باللي المشكل راه فيك انت. قد ما الوقت كيدوز قد ما كينقص ليا الجهد باش نبغي هاد البشر. الاغلبية فيهم منافقين، كلهم كيقلبوا غير كيفاش يمصوا لك طاقتك ويحقروك ويقطعوا فيك بالغيبة والنميمة في ظهرك، ومن بعد كيقولوا باللي انت هو فيك المشكل. ايوا ايه، قد ما الوقت كيدوز قد ما بقاش عندي الرغبة نبغيهم. واش هاد الهضرة كتقصع شي حد هنا؟ اللهم نبقى بوحدي في داري ولا في ال coin ولا في القنت اللي عاجبني اللي كرتاح فيه. ما بقيتش محتاج لكذوبكم ولا المشاكل والهموم ديالكم اللي هازين فوق كتافكم. كتكذبوا على ريوسكم وباغيين الحب، باغيين غير تاخذوا الطاقة ديال كاع الناس، وما كتزعموش حتى تشوفوا في المراية وتقولوا الحقيقة ريوسكم. كتفضلوا تهرسوا وتخربوا كاع داكشي اللي داير بيكم وتقولوا كلشي هو هذاك. راه ماشي بسبابي. قد ما كنشوف هاد الناس قد ما كتنقص الرغبة باش نبغيهم، وعندي واحد الاحساس باللي هادشي ما غاديش يتبدل. سلام.